أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تخطي نمبر 1. أول مفردات. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف ألف با با تا تا ثا ثاء جيم جيم حاء حاء خاء خاء دال دال ذال ذال را را زا زا سين سين شين شين صاد صاد زاد زاد طا طا زا زا عين عين غين غين فا فا قاف قاف كاف كاف لام لام ميم ميم نون نون واو واو ها ها همزة همزة يا يا يا